السلام عليكم. اليوم ويا فوفو. شايفين هذا فوفو؟ هذا أعز من كل جماعتي والله العظيم. هذا بشر عاش وياي 1.5 سنة تقريبا، لا يأذي، لا يخون مثل البشر، أوفى من البشر. شوف جاي يحكي وياك يعني كذبتهم كلامي، قلتهم صحيح هذا الكلام. شوف عشان بلبل ولا عشان بلبل والتعليقات شو اسم بلبل.